ولدكم. انا نوري القحبه امكم، كلشي ديال امكم حبيب بيس يا ولاد القحاب، وننزل مع ديال امكم. الله ينعل الكلبة اللي ولدت امكم، وتخلصوا يا ولاد القحاب على القديم والجديد. يلا قديم وجديد كلشي ديال امكم الملفات تجبد. سمعي انت هذيك مويليكا، هذيك مالك ولا خراخ ولا ما عرفت سميت ديال امك، انت هذيك العاشقه ديال هاك طز، حتى انت غيتجبد لك داكشي القديم، شنو شهرتي بيا وشنو حطيتي عليا وشحال ديال الكودات خلصتي عليا، واللي دابا عاوتاني باقا كتخلصيها. انت طلعتي تاني المقلش، مشيتي ساويتيها انت وياه ياك، باش انكم ديروا شي شباكيه باش الهاك طز ما يخرجش، وعاوتاني جيتو بغيتي تدوروا لينا الصمته. انا علاش انا طالعه مع جلال وسميره ياك، وهضرنا في موضوعكم، علاش جبتوا هاد الكلاب لحتوهم نتوما والزامل ديال العبيبيد علاش ولاد القحاب، علاش نتوما فيكم هاد اللعب ديال ولاد القحاب، علاش كتلعبوا من تحت السيطرة؟ نتوما خرجوا وريونا وجهكم وهضروا بالحقيقة يا ولاد القحاب. علاش في دين امكم الضرب من وراء الظهر؟ علاش فيكم عاد التخوار من الجناب وكتمشيو تخباو بحال الفيران؟ علاش؟ وفي الاخر كطلعوا ديروا فيها نتوما حقه مساكن، حقه مساكن نتوما مظلومين. يا سلام، ها يخرج ليا الخاص. شنو هذا؟ يخرج ليا الخاص، نخرج لاي قحبه ماشي على الخاص، نخرج ليها الخيخ ديالها. ملي غتبداو نتعاير بمي ميته، نخرج لدين ما اي وحده العراق ديالها، اي بنت القحبه، اي ولد القحبه، حس كروره ولا واعر، حيت انا اللي عطيتكم مجال، انا اللي دسترت القحبه امكم، انا اللي دسترتكم عليا ودخلتكم للخاص، حسيتوا راسكم وليتو بشر، نتوما كنتو عا حشرات، نتوما عا الزبل، نتوما على الخنز بزاف على دين امكم. انا نتصاحب مع القحاب والزوامل بحالكم، ينعل دين امكم الكلب. الخنز كان داخل عندي هنا الواتساب، ملي نقيت الواتساب ديالي، شنو بغيتو يا ولاد القحاب؟ بغيتو تبقاو لاصقين ليا مخنزين ليا رجليا؟ صافي سيروا تقاودوا قلبوا على الخنز بحالكم، نعل الزمن اللي ولدكم ولاد القحاب. هاي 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 هاي، وحده كتخنزها وتصوبها وتفورماطيها وتقول لك لا انا ما شغليش منك ليهم. علاش شكون اللي كيتسامع معاهم يوميا؟ علاش شكون اللي كيهضر مع الصامبه 3 السوايع 4 السوايع في الخاص؟ انا وليت دابا انا مني ليهم، وانا دابا غنولي مني ليهم ومني ليك، حيت انت ما عندكش الحق تخلي ولاد القحاب يسبوني بشي حاجة من الخاص. وحتى داك الخاص الحمد لله ما عنديش شي حاجة فيه غتشوف.